الحمد لله الذي شرفنا بنزول القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأصلي وأسلم على خير أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. في سنة 76 طلع خطاب لكل المسؤولين على أي مستوى من المستويات في مايو يسمى بالقيادة الرشيدة. في هذا الخطاب جعفر نميري، يعني الخطاب كان مكتوب بالرونيو، لكن اسم الشخص والإمضاء بتاع الرئيس كان بقلمه الشخصي. في هذا الخطاب الرئيس ذكر 3 أشياء أساسية لمعاونيه. أولا أن يقف شرب العرق ولعب الورق واستباحة الجمال. إذن القيادة الرشيدة بدأت من سنة 76، كانت متدرجة إلى أن وصلنا إلى 83. اجتمعت في 83 القيادة المركزية، فالرئيس نميري قال لهم ما بكرة تقولوا نميري جاب له 3 خدتهم في القصر وعملوا لهم شريعة بطريقة خاصة نحن ما عندنا بها خبر. أنا عايز منكم الآتي يا أعضاء اللجنة المركزية، أنتوا تمشوا الآن، نرفع الاجتماع، تجتمع اللجنة وأنتوا معها، تعالوا بقرار واضح بكرة الساعة 12، يا عايزين شريعة نعلنها يا ما عايزين شريعة، كلام يكون واضح جدا. فبالضبط ده اللي حصل، وجينا الثاني يوم في اجتماع القيادة اللجنة المركزية كلهم بالإجماع صوتوا على. لكن الامريكان زعلوا زعل شديد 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 شديد. انا مشيت وزارة الخارجية الامريكية، استدعوني 4 ساعات اجتماع، معايا واحد من السفارة السودانية اسمه مرغني جاويش، مشينا وقابلنا واحد اسمه تشستر كروكر مسؤول من الافريكان ديسك، وما قدرنا نصل لأي كومبرومايز. طوالي الامريكان وقفوا التنقيب عن البترول، بينما انه كنا نحن قاب قوسين او ادنى من انه نعمل الخط اللي هسه عملوه الصينيين ده، واعلنوا في عطاءات، ووقع للشركه الايطاليه سنام بروجكتي وسايبن اخذت الشغل وكل حاجه، وبدينا وتجمع كل المال المطلوب للتمويل قريب $1 مليار بجرة قلم. الحكايه دي كلها فلم أجد لمحمود محمد طه وحزبه مخرجا ولا شبهة تدرأ هذا الحكم الحدي الذي لا يجوز لحاكم أن يعفو فيه أو يتنازل عنه، ولا لشخص أن يشفع فيه. فإن كل من سمح لنفسه بمحاولة التأثير على القضاء أو الطعن في إجراءاته بغير طرق الطعن القانونية أو التدخل في القضية، كل هؤلاء وأولئك يجب أن يعلموا أنهم عرضوا أنفسهم للمساءلة القانونية، وبذلك يجنون ثمرة جبنهم وخورهم ونقوصهم ونفاقهم في هذا الأمر البين الذي لا خلاف عليه بين علماء الأمة وعامتها. ولا جعل الله لخوار في بلادنا موقع قدم. أي منطقة، أي مبنى ضخم جدا مكتوب عليه وضع حجر أساس فلان، تحك هذا الحجر. طبعا ما بيهدموا البنى، لكن يحكوا الحجر، حكوا بعض الحجر، يعني غباء عجيب، يعني مدى تاريخ، يعني هو فعلا وضع حجر أساس رضيت أو أبيت. إنجازات مايو تتحدث عن نفسها، يعني أنا لا أريد أن أرصدها، فهي مشهودة من شوارع، من طرق،
من مشروعات، من سكر، من بترول، من علاقات خارجية، لأنها فترة يعني بها إنجازات مقدرة ومحببة. وأول مشروع عمله كان أكبر مشروع إنساني ونهضوي هو محاربة العطش. بلد فيه نيل، نيل أبيض ونيل أزرق، وفيه روافد وفيه مطر، فيه مياه جوفية وفيه مياه سطحية. بلد مثل هذا يشكو من العطش. كانت قضية العطش ومحاربته واحدة من القضايا الضخمة التي قام بها جعفر النميري، وأنا أعتقد دي واحدة من الأشياء التمام برضها ترجح كفته. كل الطرق العابرة القارية الموجودة في السودان قامت في عهد النميري. ثم الصناعات، اهتم بصناعة السكر، اهتم بالزراعة. لقى دعم من السعودية والعرب، ولقى عمل كنانة، وقدر يعمل بعض مصانع السكر، ودي كلها بالمناسبة إنجازات كبيرة ما سهلة، رغم إن إحنا كنا في المعارضة، لكن وي أكسبت إنه يعني ده إنجاز كبير وكده. ومش كده بس، أهم من ده كله جعفر النميري احتفى بالمفكرين والمخططين وعمل مؤتمر سنوي، مؤتمر أركويت، عشان للتخطيط والعمل. هو أول من عمل وزارة للتخطيط. بكل أسف حتى الآن بقت غياب من وزاراتنا وتشكيلاتنا وزارة للتخطيط. صدامه وعلاقاته مع نوع معين من الناس، اللي هو النوع بعض المثقفين والسياسيين وأصحاب المذاهب المختلفة يعني الفكرية، وجيل معين وصفة معينة، دي هي اللي كانت بتناصبوا العداء. لكن الجمهور العادي ما كان يعني حس من أول يوم بأنه ده رجل مواطن عادي ورجل طبيعي. وبعدين حتى لقاءاته مع الناس بتظهر فيها الحياة دي أكثر.